ما تاكل حتى تجوع، وما تنعس حتى تعيا مزيان. واخا تكون الماكلة بصاره تحس بها بحال الشوا، واخا تنعس على العبانه يكون الصوف ديالها، المهم الصوف ديالها من المعيز، غتحس بحال اللي ناعس على الحرير. هذه مثله بالشلحه قالتها لي وحده من بنياتي، كتبتها لي الله يحفظها، كيقولها ليهم جدهم. هذه معنى بالشلحه، تمعنوا فيها بنياتي مزيان، الله يحفظكم ليا كاملين. وهاد البنت الله يرحم جدها وواليه برحمة الله. السلام عليكم بنياتي، كيف دايرين؟ لاباس؟ الله يحفظكم ليا كاملين، الله يرضي عليكم. كل وحده اللي كتكتب ليا commentaire واللي كدير ليا j'aime واللي كتبارطاجي، الله يخليكم ليا كاملين، والله يحفظكم والله ييسر ليكم الامور ديالكم، الله يعطيكم بنياتي. كل واحد البنية من بنياتي قالت لي انا هاد الفيديوهات ديالك بارطاجيتهم مع اختي يدها متقوبه، الله يرضي عليك بنيتي والله يحفظك والله ييسر لكم اموركم. هاد الفيديوهات ما كيتبارطاجيو غير مع الناس العزاز، الله يحفظكم ليا. وكليك اي وحده كتبارطاجي هاد الفيديوهات ديالي الله ينصرها والله يحفظها والله يعطيكم كل ما كتمنى، والله يوجد لكم بنياتي باش تكونوا. ونصليو على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين. هاد واحد البنت من بنياتي قالت لي راجلها، المهم ال mandat ديالته كلها كيحيد منها غير المصروف ديال المازوت والفلوس اللي كيعطيهم ليها، المهم كتوفر، ملي كتوفر كتشريهم دواء. كنقول لك شوفي يا بنتي، اي حتى انا رانا مريضه، وكل واحد بنتي شوفي ما انا حسيت بيك ملي قلتي لي فلوس كتخسريهم في المرض. قولي يا بنتي الحمد لله والشكر لله، ملي لقيتي بعدا كاينه فلوسك غتخسريهم، ما دقيتي على حد، ما عزرتي حد، ما حتى شي حاجة. ولكن غنقول لك يا بنتي ملي تشدي الفلوس قولي بسم الله وقراي علي. شوفي يا بنتي، ديري في دارك القران وقراي سورة البقرة وقراي سورة الواقعة، وصلي يا بنتي الفجر ونوضي في الليل صلي وديري قيام الليل وطلبي الله سبحانه وتعالى. شوفي يا بنتي، انا والله يا بنتي كنت انا مرت واحد المرضى خايبة، عرفتي الا كنحس بجنبي نصو كامل وما بقيتش كنقد نوض، وبقيت كنذكر في الله وكنطلب الله وكنبكي وكنطلب كنطلب كنطلب، كنقول انا ما يمكن، الحمد لله والشكر لله، ما يمكنش غنوقف على رجليا نصي كامل. عرفتي شنو هي واحد؟ المهم الحمد لله، اللهم لك الحمد. ونط الحمد لله، ودرت لي يدي القبص، ورغم ركبتي دابا كضرني وكيضرني الشكوى على الله سبحانه وتعالى، كتفي من الفوق ديك الرمانه ديال الكتف، وكنقول الحمد لله وكنوض. وملي كنوض وكنوقف كنوض، ملي الحمد لله كنصلي الفجر وكنقرا القران وكنطلب الله، كنتشكى الله، كنضرع ديما الله سبحانه وتعالى يشافيك بنتي ويشافيني سيدي ربي. وكنوض وكنوقف وكنقول له، كنحفز راسي. علاش انا كنقول لك هكا؟ انا غنعطيك بنتي الطاقة الايجابية، ما غنعطيكش بنتي الطاقة السلبية. والله بنتي يشاهد عليا الا باغا نعطيك الطاقة الايجابية. وشوفي يا بنتي، وديري صنيديقه وحفزي راسك، واخا تحطي 100 درهم 200 درهم، قولي على حسب المدى البعيد، وانتي في راسك عارفه غتخليها، المهم غتخليها لظروف ما، اي ظرف انتي ديالك غتخليها لي معروفة. انا غنقول ما غتشريها ذهب ما حاجة، غتخليها توفير ليك، المهم ليك بنتي. انا حنت عارفه، شوفي الواحد ملي كيكون مريض والله بنتي كيخسر بزاف ديال الفلوس، وكيولي كيقول انا بغيت غير نصح. ولكن ما تشوفيش مثلا بقيت تشوفي تقولي لا انا مريضه ما نوضش، لا انا مريضه هذه، لا الفلوس كلهم كنخسرهم في المرض. شوفي بنتي، انا غنقول لك واحد الحاجة، واحد الراجل انا قايلها ليا بنتي، والمهم واش بنتي ولا اختي، واحد الراجل كان مريض، المهم مريض من مرض السرطان، غادي المهم غيحيدوه ليه هذاك الراجل. المهم داير واحد الموعد باش غيمشي يدير ديك العملية، مشى عند الجزار، واحد المراة جات وقفت عند الجزار طلباتو على العظومه، بحال كان قالت لي واش مابقيتش عاقلة عليها مزيان، طلباتو على العظومه. المهم نهصرها ولا قال لها ما عنديش، هو يسولو قال ليها ما عرفت ارملة ولا شنو، هو يقول ليه شوف ديك الساعة. قالت له دوك العظومه، سولها قالت له وليدي دوك العظومه بغيت نطيبهم لوليداتي فهم ريقه. قال ليه شوف هاد المراة نقول لك نص كيلو رابعه، المهم قال ليه ديما فين ما تجي هاد المراة اعطيها قد وقد ديال اللحم يوميا. الراجل برك مده غيمشي للموعد اللي هو غيدير فيه العملية، لقى راسو ما بقاش، المهم ما بقاش فيه داك المرض. الطبيب سولو قال ليه شنو درتي؟ ملي جاي يفكر هو يفكر ديك الصداقة اللي بدا صدق على ديك السيدة عليها. انا علاش قلت لك يا بنتي هاد المثله؟ شوفي يا بنتي، صدقي صدقي يا بنتي صدقي، راه الصدقة كتنفع. عليها كنقول لك راه الصدقة مزيانه. راه شوفي بنتي، راه دوك الفليسات، اي وحده من بنياتي اللي كتسمع هاد الفيديو، اي وحده كتشد المصروف ولو تصدقي غا 10 دراهم، غا 5 دراهم، الا ما لقيتي علاش واخا المشيشات، كنقول لك ولكن نويها صدقه، صدقه عليك وعلى وليداتك. وشوفي بنتي، انت ملي مريضه صدقي اللي قسم الله، اللي مقسم الله، ماشي تقولي لا هذه زايدة فيا هاد 5 دراهم ولا 10 دراهم. صدقي على راسك، اي واحد يصدق على راسو، راه الصدقة زينة بنتي. وقولي الحمد لله والشكر لله، ديما ملي نقول الحمد لله والشكر لله، ديما حمدي الله وشكريه، ونشد واحد التسبيح ونذكر الله سبحانه وتعالى ونصلي على الرسول ديما، الرسول صلى الله عليه وسلم. شوف بنتي، راه غتحسي بواحد الفرج وبواحد الراحة وبواحد الاطمئنان. واخا شحال من حاجة وحاجه انت ما غتقدريش ديريها مع المرض، ولكن الله غيسر لك بنتي الامور. وغتقولي قالت لي ام المقتصده، البنية من بنياتي قالت لي خالتي انا عندي المصروف اسبوعي وجمعت منه، مهم دارت قرعات وجمعت منه تبارك الله 2 المليون. واش 2 المليون دابا شادها في يدها ولا باقا المهم معاهم في القرعة؟ كنقول لك بنتي من هنا تبارك الله عليك، كنحيي فيك هاد المهم هاد القرعة اللي درتي، الله يحفظك بنتي. شوفي بنتي، هاد 2 المليون اللي شديتيها ما تصيريها، ما تي شي حاجة، ما تكوني مثلا غتطمحي ديري شي صالون ولا شي تخربيق. نقولها لك من هنا بنتي، يا اما تشديها وتحطيها في البنك هاد 2 المليون، يا اما بنتي ديري بها شي مشروع. الا كنتي تعرفي شي مشروع تبداي غا بواحد الراس مال قليل كيولي كيتم غادي تبارك الله. راه كاين شي حاجة ديال التجارة اللي كتمشى بحال شي شحال من واحد وحدين كيكونوا مثلا كيبداو غا بمشروع صغير حتى كيبقاو غاديين وكيكبروا تبارك الله في داك المشروع حتى كيولي كبير. كاين اللي كيبدا غا ب100,000، كاين اللي بدا بمليون، بمليون ونص، بجوج المليون. شوفي انت شي مشروع اللي كتعرفي ليه، شوفي البلاصة انت اللي ساكنة فيها اشنو كيتمشى، الحاجة اللي كتمشى انت ديري بها مشروع. حتى بنتي تبارك الله عليك، المهم الا كانت شي صنعه في يدك خدمي ديك الصنعة وكبري داك المشروع الا كانت عندك شي صنعه. حنت شوفي بنتي، حنت الفلوس الا بغيتيهم تبارك الله يتزادوا. وإلا كانت بنتي انت كتعرفي الخياطة ديال الجلالب ديال العيالات، المهم هاد الفلوس بحال مثلا غتشري منهم ماكينة، راه ما غتشريهمش بهاد الفلوس كاملين بقل، وغتبداي تمشي عند الخياطة اي خياطة، مهم وغديري، المهم غتبداي تخيطي جليلبات. الا كنتي تبارك الله في ايدك الحرفة، راه تبارك الله الجلالب راه هما كيتمشاو، كتولي كتكون عندك غا ماكينة كيوليو عندك جوج، ديري ديال السورجي، المهم كتسمي غادا بشوي بشوي تتولي كاريه محل حانوت. وكاين شي وحدين بنتي كيحلوا حانوت صغير، كيديروا مشروع صغير، كتجيب الثواب ديال الجلالب ديال العيالات، راه تا هما كيتمشاو لا في الصيف ولا في الشتاء ولا الشيلان، راه تا هما كيتمشاو، ولا البيجامات، راه كتكوني كديري حاجة وحده. واحد البنت هنايا تبارك الله حدانا كرات حانوت دارت فيه غير شوية ديال الجلالب تبارك الله، دابا راه هو كبراتو، هو الحانوت كبير، كان داير مع طاجيريه وحده معمراها، كانت كتجيب الجلالب، المهم ولات كتجيب جلالب بزاف، دارت معاهم الفولارات، دارت معاهم البيجامات، والله الا تبارك الله راه هو ممشي ليها. عليها انا كنقول لك فكري ديري شي مشروع، الا كان غيخليك مولا دارك ديري مشروع، والا كانت الحرفة في ايدك راه تبارك الله عليك، شابو عليك. من هنا انا كنقول لاي وحده عندها بحال هكا الفلوس تستثمريهم. اما بنتي انا غنمشي نقول لك ديريهم ذهب وانتي عندك غا هاد 2 المليون، تقدري بنتي تحتاجي وتبغي تبيعيهم، كيقولوا الذهب غيطلع غيوصل 20,000 1000 درهم، ولكن العلم لله بنتي، انتي عندك غا هاد الفلوس وتولي حاطاهم في الذهب، ومثلا ملي غتشدي هاد الفلوس غتبغي تحتاجي دار التاج وكتحتاج تحتاجيهم وتولي كتبيعيه بقل داك الثمن. حيت دابا كيقولوا اغلبية راه ولا فيه النحاس، هادشي انا اللي كنسمع بنتي كيقولوا الناس. عليها انا كنقول لك بنتي شوفي ملي تكون عندك الحاجة في يدك وديالتك وتعرفي كيفاش تصرفي فيها. انا ملي تكون الحاجة عندي وديالتي كنعرف شي مشروع اللي غنديرو اللي غادي يكون يدخل ليا الرباح اللي غنترفح منه. راه شوفي بنتي راه بزاف د الحوايج تقدري ديريهم، بزاف د المشاريع، خاصك انت غتفكري. راه كاين اللي كيديروا غير دوك الزيوفه ديال الحياة وكيتمشاو ليهم، كاين اللي كيديروا الكيسات كتعطيهم لشي وحده من الحمام. شوفي بنتي راه والله بنتي كتبداي وكتفكري وكتبغي كيفاش تدخلي. عليها انا كنقول لاي وحده، اي وحده ماكيته في البيت. كنقول لك شوفي لك شي حرفه، شوفي لك شي صنعه، باش في هذا الوقت اللي هو فيه حنا فيه راه فيه الغلا بزاف، كلشي غلا، راه الفلوس ما بقاوش كيقدوا. وشحال وحده كتقول لي ما فيهمش البركه، الا راه حنا ملي كنشدوهم كنمشيو نجريو كنطيروا عند مول الهري، عليها ما كيحضرش فيهم الله البركه. كاين اللي شاداهم وباقي ما واصلش الشهر، باقي الشهر ما كاينش، وهي كتقول دوك الفلوس انا غنشري ديك غنشري ديك. قولي بسم الله وقولي توكلنا على الله وجري الايام بالدقيق. المهم راه حنا عارفين، ايه عارفه ملي كيوصل الشهر شحال من حاجة وحاجه كتقادى، ولكن ديما انا كنقول وحده ما تمشي تتكون دايرة ورقة وستيلو. وتبارك الله على هاد البنت، انا فرحاتني تبارك الله ملي عندها مصروف ديال الاسبوع ووفرت منه تبارك الله هاد المبلغ. كنقول لها بنتي كنحييك منه وكنقول لك شابو ليك. هذه واحد البنية من بنياتي كتبت لي في ال commentaire لا تنسوا الصدقه. ايها بنيتي ما كذبتيش، هذه واحد المراة كتبيع الفقوس، شاده فقوسه قاسمها بنتي على جوج، كاين نص، المهم كاين نص. واحد السيد مهم كبير دايز، مهم بحال بوهل شوية، هز هذيك نص فقوسه وتم غادي. السيدة اللي كتبيع الفقوس صارت تغوت عليه، ملي صارت تغوت عليه هو مسكين رجع عندها غير حط الفقوسه، وهي تكون ديك نص فقوسه، وهي تكون واحد المراه السيدة غاده، وهي المهم قالت ليها بشحال هدي ما تغوتيش عليه بشحال، قالت لي اختار يا ربي، اختار اي فقوسه بغيتيها خذها. قال ليها لا ما عجبتني غير هاد نص فقوسه. وهي تقول ديك السيدة اللي كتبيع الفقوس قالت ليها بشحال، قالت ليها بدرهم، عطاتها درهم وتمت غاده بحالها. علاش كنقول لكم راه الصدقة مزيانه. شوفوا يا بنتي، راه اي واحد علموا في وليداتكم من الصغر ملي كيكونوا صغار، واخا يصدقها 10 دريال، شتي 10 دريال تكون في يدو ولا ما كانش في يدو عطيها ليه انتي وخليه يصدق. راه بعد مرات شي وليدات الله يهديهم كيكونوا باقين صغار وما كيعرفوش. راه كنقول لكم انا الصدقة راه حتى في الحيوانات حاشاكم، بحال مثلا الكلاب ولا المشاش، راه هما بكمين ما كيعرفوش. كاين شي وليدات صغار الله يهديهم كيشدوا المشه كتكون يحدا باب الدار، فين ما كتكون كيشد لها من ديالها وكيبدا يلعب بها كيلوط بها، ما كيعرفش. انا كنقول هذاك الدري صغير، المهم لو والديه يقولوا ليه او ولدي هذيك المشاش ما تضربهاش، هدا على هاد المشا. كاين اللي كتكون مراة تبارك الله بعقلها وغاده بولدها للمدرسة، وملي كتشوفو كيضرب في المشه كتبدا تضحك تقول صافي وهدا عليها وخليها. لا راه حرام، راه هذيك مشه ما كدويش. من احسن الواحد بغى يصدق على ديك المشيشه يصدق عليها، ما بغاش يصدق يتفاداها، ما يضربها ما حتى حاجة. هذا في واحد الفيديو انا شفت واحد الراجل بعقلو دور راسو اليمين والله يسر، بانت ليه واحد المشه ناعسه، شد رجلو هزاتها الفوق وعفس لها، ضرب لها راسها، خبطوا لها، خلى ديك المشه مسكينه كتركل وفي الاخر ماتت. انا والله ملي شفته الا باقي مأثر فيا لحد الان. عليها انا كنقول الواحد يتفادى الحاجة، اي حاجة. شوفوا بنياتي راه علموا وليداتكم، شوفوا كيف ما في الدار مثلا انت ما غتبغيش يوسخ لك الفراش، ما غتبغيش شحال من حاجة وحاجه، علمية حتى في الزنقة لا بان ليه شي حيوان ولا شي حاجة بحال مشيشه ولا كلب ما يشير عليه بالحجار، ما يضربوه، ما حتى شي حاجة. هذا دور عينيه ما يسحبش، كاينه الكاميرا وهي قبل الكاميرا راه كاين الله سبحانه وتعالى. شوفوا بنياتي حنا غنتحاسبوا، يا اما نتمنوا ان شاء الله كلكم وكنا ندخلوا للجنة. اما الحيوانات مساكن عندهم حياة وحده، المهم ملي غيموتوا راه كيوليو تراب، واي واحد ضرب شي مشه ولا شي حاجة راه غيتحاسب عليها. انا عليها كنقول لكم ربي وليداتكم، واي واحد كبير ولا صغير اللي بانت ليه شي مشه يتفاداها. واحد البنية من بنياتي قالت لي خالتي انتي مقاطعه الدجاج. اييه بنيتي كنت مقاطعه في شهر 6 ملي كان مهم ب600 ريال. دابا بنيتي راه شهر 8 بنياتي، كان مهم كان ب600، 300، ويلي 30 درهم. سمحوا لي بنيتي راه ما كنعرفش الدرهم بزاف، كنبقى دايخه نبقى نسول. ايها بنيتي في شهر 8 قاطعته ملي كان ب30 درهم. اما بنيتي ملي دخلوا الوليدات المدرسة وانا راه بقى عندي غا شوية ديال اللحم ماشي بزاف، وما يمكنش يا كل مرة غنشري السرديل وكبايله. انا ملي حسبت الميزانية كتقام شوية غالية، كتقام الميزانية غالية عليها بنيتي. داك الشهر راني نقول لك وقيلا شريت 2 فرارج ولا 3، شريت 2 هاد الشهر اللي فات، غا هاد الشهر 9 راني شريت فيه 2 فرارج. ملي شريتهم حتى رخاص شوية، ماشي هو اصلا باقي غالي. ودابا شريت 2 فرارج راه شريتهم ب460. والبارح كنت خارجه قال لي واحد ولاو ب 420، عليها ثاني شريت جوج فرارج. كتبغي، شوفي يا بنتي، كتبغي ديري لوليداتك الماكله، ما يمكنش انا غنقول ايه انا غنصبر ونقاطعو، ولكن اللي عندها الوليدات راه عارفه غتبغي ضروري ديري لهم داك الكنتاكي، ولا تدخلي لهم شوية ديال الدجاج الفران، ولا ديري في طويجين ولا في كوكوط. المهم كتسيري به الايام، واخا ما غديريش ديما راه خصك تنوعي الوليدات. ما يمكنش ولدك ولا بنت وليداتك جايين من المدرسة ما غيلقاو ما ياكلوا في الغدا. اشنو غديري اليوم؟ السردين، غدا كبايله، بعد غدا العدس. ما يمكنش شوية وتا السردين وكبايله. بعد مرات ملي كتبغي تاخديه حتى كيكون رخيص، انا عاد كناخذو ملي كيبان لي 20 درهم. ديك النهار راه سولت لانشوبه دايرة 20 درهم، ما يمكنش لي انا غنجيب كيلو ديال لانشوبه ب 20 درهم وكيلو ديال الدجاج داير 400. المهم دابا ولا ب 400، انا خدتو ب 460، راه غنمشي نشري فريريج ب 460. ومهم انا غنزيد عليه وغنشري وغادا نقسمو وغنعرف كيفاش نسير به الامور. ما كرهتش بنتي والله، انا براسي ما كرهتش، انا كاع ما نبقى نشري، ولكن راه الوليدات اللي كيخليوك. المهم كتبغي تنوعي، كتبغي داكشي اللي قسم الله طيبيه. وانا عندي وليداتي ما يمكنش ما كيبغوش ليا الطاجين ديال الخضره، هذا هو المشكل. عليها انا بنتي شريت دوك الفريرجات وكنقول الله يحضر ليا فيهم البركة، الله يحضر ليا انا وليداتي البركة، والله يحضر لكم نتوما بنياتي البركة، والله يسر لكم بنياتي الامور. راه كلشي بنتي صعاب وكلشي غلا، ولكن حنا راه ضروري، رغم شوف يا بنتي راه الميزانية هي الميزانية، وراه رغم الغلا كنديروا التحدي. كديري اي تحدي، كديري اي هدف باش توصلي. راه شوفي يا بنتي راه كيكون مولا دارك عاطيك واحد المصروف، انا راه كنقولها لاي وحده، ولو توفري منه 50 درهم حتى ل 100 درهم، وكتمي غدا وكتحفزي وكتجري الايام. راه شوفي راه كاين شحال من حاجة وحاجه كناكلوها. المهم ماشي حنا ديما كنبركو على الدجاج ولا كنبركو على اللحم، راه كتنوعي الوليدات. عليها كنقول لكم بنيتي الله يسر ليا ويليكم الامور. واحد البنية من بنياتي قالت لي خالتي انا بغيت نشري الارض، المهم غتستثمر فيها، المهم مشروع. شوفي يا بنتي كنقول لك توكلي على الله سبحانه وتعالى، ديري بنتي صلاة استخاره، صلي وطلبي الله، الا كانت ميسرة غيسر لك فيها الله. ولكن بنتي قبل ما تشري هذوك الفليسات راه ضاربه عليهم تماره. ديك الارض اللي باغا تشري سولي عليها، لا تكون بيوعه لوحدين اخرين وتباع عليك، وشوفي واش فيها ال titre ولا لا، وشوفي في اين بلاصة فيها، واش ديك البلاصة فيها البني ولا ما فيهاش البني. شوف بنتي كيقول لك 100 تخميمه وتخميمه ولا ضربه بالمقص. احسن حاجة انا كتعجبني هي الارض. الارض تبارك الله راها كنز، استثمار مربح. انا كنعرف شي ناس كانوا دايرين، المهم دايرين غا واحد الحرفة وشراو ارض، شراوها لروسهم وبنوها. المهم شراو ارض، شراوها لوالديهم، داروا لهم دويره، المهم وتجمعوا فيها كاملين، هما رغم تبارك الله بزاف. المهم تجمعوا كاملين في ديك الدار وشراو ارض اخرى داروا فيها استثمار. كره كان شي واحد غيقول لك لا حنا تبارك الله بزاف وعندنا غدار، ومهم غا وحده، المهم ما بناوش من الفوق، فوقي ما بناوش، خلاو غا السفلي ومجموعين ومزاحمين وكنا وهادي وهادي، وقالوا لا خلاو ديك الدار كوك وبقاو مجموعين فيها وشراو ارض اخرى وبنوها وداروها على ثلاثة طبقات، ثلاثة، وداروها مشروع، ساروا كيبيعوا في البرطمات. هذيك اول راس المال ديالهم. علاش كنقول لك راه الواحد بنتي خدم الذكاء ديالو. من هذيك شراو ثاني ارض اخرى وبقاو غاديين هكاك حتى ولا عندهم مشاريع. راه كيبدا بنتي، شوف بنتي راه ما كاينش حتى شي واحد كيخلط وكيكون هو هذاك لاباس عليه، راه كيدوز الفقر وكيدوز تماره. هادو اللي كنقول لك راه كانوا كارين غدويره وتمو غاديين بشوي بشوي حتى وصلوا. عليها كنقول لك ديري الهدف، اي هدف بغيتي توصلي ليه توصلي ليه. الارض راها كنز، الارض كنز والاستثمار ديالها مربح. انا كنقول لك بنتي الاستثمار ديالها مربح. يا اما بغيتي تبيعي البرطمات، يا اما بغيتي تكريها، راه تا الكرا راه كاين شي كرا كيكون غالي ب50,000 60,000 على حساب ديك البرطمات كيف مديره ليها، كيفاش مصايبها. كتولي تبارك الله كتدخلك بحال اللي عندك شي واحد خدام، كتدخلك بحال اللي mandat. الا كانت بنتي غا ب40,000 للشهر راه كتجيك في العام المهم 2 المليون وشي حاجة. عليها انا كنقول لك بنتي فكري. وخمي وما تحطي هاد الفليسات ديالك. الله يعاونك بنتي، انا كندعمك من هنا، كنقول لك الله يعاونك والله يسر لبنياتي كلهم، كل محرومة من السكن، اللي ما عندهاش مسكينه السكن واللي غير كاريه، الله يسر لكم كلكم في دويرات يكونوا ديالكم وتخلطوا تحلوا بيبانكم، ومول الكرا ما يبقاش يدق عليكم. راه صعيب الكرا بنتي، راه اللي مجرب الكرا راه هو صعيب بنتي. الله يسر لكم كلكم، ليكم ولوليداتي ولوليداتكم، الله يعطيهم حتى يغنيهم حلال طيب. انا ديما كنقول حلال طيب الانسان والقناعه، راه بنتي بقات في القناعه، والله يسر لك الامور. وهاد الارض بنتي شوفيها واش محفظه، وسولي وسقسي. شوفي بنتي، راه الحاجه ما تبغي تشريها راه حتى تسولي عليها، راه انتي غتعطي فلوسك، راه ما كاينش شي واحد غيصدق عليك، ولا كاين شي واحد غيعرفك، ولا كاين شي واحد غيعتقك. نقولها لك من هنا بنتي، راه شوفي بنتي، اي حاجه، اي وحده في اي حاجه تبغي ديريها خاصك تسولي وتكوني مرجله وتكوني تبارك الله مرا ونص، راه تكوني بنتي باش حتى واحد ما ياخذ لك حاجتك، حيت هاد الوقت ما كترحمش. انا كنقول لك هاد الوقت وهاد الزمان صعاب وما حدو غادي وكيتجبد. ونبغيك بنتي ان شاء الله تشري هاد الارض وتكوني بنت ونص، مرا ونص، ونوقف على البني ونوقف على ال plan ونشوف هادي من هنا ونشوف هادي من هنا ونوقف حتى على البناي، كل حاجه توقفي عليها، راه حاجتك الا وقفتي عليها كتوصلي. بنياتي انا كلهم الكومونتيرات اللي التعاليق اللي كتكتبوا كلهم كنقراهم، واللي كتبان ليا فيهم استفاده غتستافدوا منهم، راني بنيتي كندير لكم هكا اسئله واجوبه، واللي كيبان ليا غير الكتبه المهم راه كنكتب ليهم عليها. انا بنياتي كنقول لكم شوفوا بنياتي، انا شوفوا المهم كنعطيكم شي حاجه اللي انا عارفاها، الحاجه اللي كنكون عارفاها راه كنقول لكم عليها، بحال اي وحده كيبتبان ليا المهم غتستافد وغنقول ليها وغادا تستافد من اي حاجه عليها. بنياتي راه شوفوا بنياتي، الله يرضي عليكم والله يحفظكم ليا، وكتنساو ليا j'aime و commentaire، الله يرضي عليكم والله يحفظكم. شوفوا الله يسر لكم بنيتي كاملين الامور ديال، وبارطاجيو لي هاد القناه، الله يرضي عليكم ميمتكم المقتصده، الله يحفظكم ولا لا يضركم ليا كاملين. اللي وصلت معايا حتى لهنا الله يحفظها والله يرضي عليكم كلكم، واخا ما توصلوش حتى لهنا الله يرضي عليكم والله يعطيكم بنيتي حتى يغنيكم، والله يحفظكم كاملين. وكل محروم اي حاجه محرومين منها الله يسرها ليكم ولوليداتي. اي واحد باغي شي حاجه، اي هدف بغيتوه الله يسر لكم فيها بنياتي، والله يحفظكم ليا كاملين.